قدامي كده. تمشي يا لالا. 8 زنقة السلمية. عرفتها فين جات انا. بغيت نمشي ليها نمشي. كيف دير هادي على البرد. داروهن بزاف مرات يا بنتي، ولكن انت دايرة بنت الناس، انا نتسناك. مالك مصدعنا في هاد الليل؟ اش كاين؟ مساء الخير يا سيدي، الله يخليك. انا مول هذا الطاكسي هذا، جبت واحد السيدة طلعت هنا للعماره، قالت لي غتجيب لي الفلوس، وتقريبا هذه واحد نص ساعة وانا كنتسنى فيها، لا فلوس لا جاكيطه، والمصيبة كحلة هو عندي الوراق ديال الطاكسي في الجاكيطه. واش انت متيقن بلي دخلت لهاد العماره؟ الله يا ودي. انا خلتني كنتسنى، وبالضبط جيت تشوف هي انا في الطبقة الثانية تقريبا، وفي هذاك الشرجم الرابع فين شعل الضوء. ايوا هذيك دار الحاجه، الحاجة مسكينه عايشه وحدانيه هذه سنين، ما كتمشي لعند حد، ما كاينش لعند احد. شتي هاد العمارة كاملة ما كاينش فيهم شي واحد اللي عنده البنت. الله يجازيك اشريف، الله يكثر خيرك، الله يرحم لك الوالدين. غير نطلع ندق على هاد السيدة نتاكد منها، الله يجازيك بخير. انا بقى عندي غرض لا بفلوس ولا حتى بالجاكيطه كاع، انا بغيت غير الورقة ديال الطاكسي، الله يكثر خيرك. واش كتثق ولا ما كتثقش؟ اجي بعدا سماك الله. عبد الجليل، وانت نعمس؟ السي المعطي. السي المعطي. قلت لك السي عبد الجليل راني كنت جالس هنا عساس فايق، حتى شي واحد ما دخل لهاد العماره. الله يرحم لك الوالدين، غير الورقات ديال الطاكسي هما اللي بغيت، لا جاكيطه لا فلوس. واش انت خليتيها دات لك حتى الجاكيطه والوراق؟ المحنة حنيت منها ملي ركبت عندي السيدة في الطاكسي وهي كترعد. نشوفوا ما نعرف. نشوفوا. شكرا. نعم. حتى الا شتيها تعقل عليها. الله يا ودي لا نعقل اصبر عليها. اصبر بعدا، اصبر. نعم. يا بسم الله. غير بشوية، غير بشوية صاحبي. ناس ناس. غير بشوية قلنا لك اصاحبي راه الناس ناسين. صافي صافي صافي. العمارة فيها الله بوله وحده. السكان هذه 3 شهور ما اتفقوش يشريو حتى بوله. وكيديروا مع الزبل؟ اودي الله يهديك. شتي هاد البيل ما كنزولو من يدي لا ليل ولا نهار. هذه هي الدار اللي بالك فيها الضو. هاشا. وبان لي شي ذكر هنايا عزيز عليك كتفكري فيه بزاف، كاين حتى شي حبيب ولا بغى الله راه غيجي. كاين هادشي ولا ما كاين؟ ايوا طلبي تسلم. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا الله يا رجال البلاد، يا الله يا رجال البلاد، يا الله يا رجال البلاد. شي عين، شي عين يا بنيتي، شي عين خايبة. هذا شي حتى بعد، شي حتى بعد. اري الفتوح يا بنتي، اري الفتوح، طلعي الفتوح. شيفور ديال الطاكسي. مرحبا مرحبا، اللي بغى يزور يجي. مرحبا سيدي. خير يا لاله. مساء الخير. خذ هذا طلب تسليم ودير على قلبك. على قلبي؟ كيفاش على قلبي؟ واش انا جاي على قبل هادشي؟ انا باغي الخلاص ديالي وباغي الجاكيطه اللي فيها الورق ديال الطاكسي. اقول لها السي المعطي. هذا السي عبد الجليل الشيفور ديال الطاكسي، قال لك وصل شي بنت لهنا ودخلات لعندك للدار. ايوا ايوا خلتني كنتسنى تقريبا نص ساعة وانا كنتسنى فيها، لا اوراق لا جاكيطه لا خلاص. شوف اسيدي، البنت اللي عندي ها هي. لا ماشي هذه، لا لا. واش شقتي بيا ولا لا دابا؟ انا متيقن بلي دخلت هنا، ياك الطبقة الثانية هذه. الضو هنا عندكم شعل وهنا طفى. ما تيقتيناش، نوض قلب الدار. قلبوها. يقلب الدار. قلبوا الدار. نقلبوا كل حاجة. نقلبوا كل حاجة. يلا سيدي، بسم الله. يا بسم الله. ان شاء الله. يلا سيدي، زيد شوف. شكون هذه؟ وما نعرف. هذه بنتي. بنتك؟ دابا عاد ولات بنتك. هاك دير هذا على قلبك، الحشومه جاي عليك، مرا حاجة يا حسرة وتكذبي عليا. وانت السي المعطي اللي كتقول لي ما كاينه حتى بنت في هذه العمارة، اشنو دابا هذه؟ السعد جديد، انت ما كتثقش بيا، راه قلت لك عمر ما شفت هاد البنت، اول خطره كنشوفها في التصوير. أول شوف خطرة. اسيدي، هذه راها بنتي ولكن راها ميته. ميته؟ واحد ما باغي تحمقوني انا ولا تقول لي ميته، وانا عند مصر دابا في الطاكسي وطالع العمارة. ادير عقلك. برد برد شوية السعد جديد. يا سيدي راني بعقلي وبعقلي وفت عقلي. ايه. شوف اسيدي، دات لك الجاكيطه ودات لك الفلوس، هاد البنت راها ميته هادي 5 سنين وشابعه موت. واش انتم باغيين تحمقوني وتخرجوا لي عقلي ولا؟ انا مصر البنت نقول لكم كتقول لي عرفتوا راه اللي ما عنده سيدو عنده لاله، عندك ويحسب لكم راه الشيفور ديال الطاكسي وتعقروني. ايوا الله يجعل البركة في المخزن. اسمحي لنا الحاجة الا صدعناك، راه السيد الله يكون لنا وله. عين عين السعد عين حل الباب. هذه هي، ما دير حسنه ما يطرى باس، داني كاع انا نهزها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تعطلتي ياك لاباس؟ خلعتيني. نمشي نوجد لك العشاء. ما باغيش نتعشى. مالك؟ هذيك البنت اللي خليتيني ناعسه في الصالون، انا باغي نعس بكري باش نفيق غدا في الصباح بكري، عندي شي شغال ما نقضي في الصباح. البنت فاقت دابا، صافي يا ماما، صافي صافي. هيا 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 حلوة بنتي، هيا هيا هيا، صافي صافي. هيا. عبد الجليل، شفتك ماشي هو هذاك، ياك لاباس؟ اش غادي نقول لك؟ واخا نحكي لك ما غاديش تصدقيني. اش وقع؟ راني جايب السايق بالعقل، بلا permis بلا اوراق، كلشي مشى ليا في الجاكيط. وفين مشاو؟ داكشي غريب اللي وقع ليا. اش وقع؟ واش تجيك على بالك وصلت واحد السيدة لدارهم ماتت هذيك اكثر من 5 سنين. وراك كتهرسل. وراه هادشي اللي وقع. الراجل راك حماقيتي. هادشي اللي قلنا النيت، حتى انت رجعتيني حماق. بالحق غدا عاد غادي نحماق مزيان، والا القضية غتكون فيها خوخه. خوخه؟ نعسي نعسي نعسي، الله يخليك، تصبحي على خير وفيقيني غدا في الصباح. اجي ماما، اجي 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 هكا. عبد الجليل، اجي وعرف كيفاش تجاوب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يخليك، مكتب الشكايات. نعم، مكتب 65 على اليمين. بارك الله فيك. يا با جلون تقدم عاد. تفضل تكلم. أنا شيفور ديال الطاكسي. نعم. سميتك بعدا هي الأولى. عبد الجليل السالكي. البارح نعم سيدي في الليل أنا راجع في حالي ودزت على طريق على الروضة، مشيت لي واحد السيدة وما وقفت لا بقدي، أنا اللي وقفت. دابا اصبر بلاتي عليك هاد شوية. واش أنت اللي شكاتك ولا أنت وقفتي لها؟ صاب ما يقول لهمش بقات فيه وحن عليها. في الحقيقة أنا اللي وقفت لها، لحقاش نعم سيدي كانت الشتا تتصب. ايوا. وجاتني المحنة والعطفة ورجعت لها باللور. ناري ما يكون غير قالها، كنعرفو كيتفتف خرب بلادي. هادشي اللي كاين في التحدي ديالك، داكشي تقريبا هو هذاك. زيد ايوا. منين هزيتيها؟ نعم سيدي. منين هزيتيها؟ فين مشيتي؟ ونوصلها للادريسه اللي قالت لي. اييه، شنو هي الادريسه ديالها؟ زنقة السلمية. السلمية. عمارة 8. عمارة 8. ايوا زيد. وملي كانت تترعد مع فيها البرد بزاف، عطيتها الجاكيطه ديالي. نعم. ولما وصلت قالت لي غادي تطلع باش تجيب لي الفلوس. ونزلت دخلت للعماره. دخلت للعمارة. وتعطلت. انا لما هي نزلت وطلعت للعماره. نزلت انا من الطاكسي كنشوف اش من طبقه غادي. واش من طبقه كانت؟ دخلت نعم سيدي للطبقة الثانية. باش عرفتي الطبقة الثانية انت؟ لحقاش هذيك الطبقة الثانية هي فين شعل الضوء. غير لان شعل الضوء الطبقة الثانية هي راه كانت فيها، ولا كانت دخلت شي طبقه واحدة اخرى، ولا هذيك الطبقة فاش؟ لحقاش الشراجم كانوا طافين. شعلوا. الشراجم الرابع هو اللي شعل فيه الضوء نعم سيدي. واخا، شنو نطلب دابا منا حنايا؟ الله يجازيك بخير نعم سيدي، انا راه ما بغيت لا فلوس لا جاكيطه لا والو، انا باغي غير الوراق ديال الطاكسي ديالي. الله يكثر خيركم، الله يجازيكم بخير. ما غادي يديروا له والو، غير يقولوا الله يهنيك ودابا نشوفوا. كون هاني. راني ما خدامش. صافي السي الاخ السي عبد الجليل، غير تكون هني دابا، الله يهنيك، حنا غنتكلفوا غنقوموا بالواجب دابا غنوض. راني ما خدامش نعم سيدي، ما عنديش اوراق. حنا غنصوبك المسائل ديالك كلها. تفضل تفضل. الو سالي، راه جبتك واحد الخدمة اخويا، تخرج معايا دابا صافي؟ انا كنساينك، غير ما تطلعش عليا، انا كنساينك، الله يعينك. مرحبا مرحبا، ونهار كبير. الله يبارك فيك. مرحبا. خالتي، فين الاطوال ديالي؟ ما جيت تجيبهم. لا غير خليك خليك انا. الو الو. على سلامة عادل. الله يبارك فيك لاله. شكون؟ انا منيا. منيا؟ شكون منيا؟ الو الو الو. عادل. Oui. مشيتي بوحدك في الطيارة ولا جا معاك شي حد؟ علاش؟ الطيارة كيجي فيها 160 البشر. لا غير سول فيك شي حد دابا. شي حد؟ شكون؟ الوالدة؟ لا شي حد وصافي. ودوي معايا شكون؟ منيا. منيا؟ كنعرف حتى شي وحده سميتها منيا. عادل خبي عليا شي حاجة؟ كيفاش؟ اش غنخبي عليك؟ ناديه. شوف حنا راه زعما مرتبطين، اتفقنا الشك ما يكونش بيناتنا، ولا نفرض كاع انا كنعرف هاد منيا باش تعرفني وصلت اليوم وجيت عندكم وباش تعرف التليفون ديالكم. شكون اللي غيعطيه لها؟ وما نعرف شنو دابا كتشكي فيا. شوف هاد المرة اللي عيطات خليني انا ندوي معاها. ناديه. نعم ماما. فين عادل؟ ها جاي ها جاي. انا الله عليكم. عادل هكا الكاس ديال اليوم. بسم الله نيت انا هو اللي كان ناقصني. هكا بنتي. لا بابا ما بغيتش شكرا. انا موجده لك شي شهيوه من داكشي. ياك اخالتي، ولكن غير سمحوا لي انا ما كنظنش غنقدر حيت تعطلت على الوالدة، مازال خصني عاد نمشي نشوفها. باقي ما شفناك. مازال ما شفتيني انا ولا ما شفتيش الكادوات؟ غير تهناي كلشي جبتو لك. عادل عنده الحق، خصو يمشي يشوف يماه. ايه انا اختي عايشه مسكينه، الله يشوف من حالها. امين. هاك خذ حليب. بسم الله. قولي يا الحاجة. نعم سيدي. ما كايناش شي بنت كتشبه البنية ديالك في هاد العبارة فاش كتسكنوا؟ لا وليدي لا. واش متيقنه؟ الله يودي. متيقنه. وشحال كان عند البنية ديالك فاش تشوفات؟ ايه يا وليدي كانت نواره يا وليدي، 18 عام. 18؟ وشنو السبب ديال الوفاة ديالها؟ كيفاش وقع لها؟ عاودي ليا. سبب كبير يا وليدي، سبب كبير. ها انت شوف. اصبر، لكن بعد هادو خصها الوفاء خليها قطعتي. هي هادي؟ هي هادي. شحال كان عندها من عام هنايا؟ كانت عندها 18 عام. هادي 18 عام، هذا خدم ديالها هو هذا. ايه يا وليدي عطاتو الغالي والنفيس وعملت فيه ثقة كبيرة اللي ما يستحقها. شوفي هذيك الوليد، شتي كون كان عندنا شي وليد بحال هكذاك، ها مين نتزوجوا نديروا وليد وبنيته. ان شاء الله. يا زيني دابا بركة من الاحلام. ما تسمعش فيا، ما تخلينيش. جيت نصاحبك بشي حاجة. عارفه. شنو هي؟ غتقول لك تنبغيك، تنحمق عليك. خصنا نوقفوا العلاقة اللي بيناتنا. شنو؟ خصني نمشي نكمل قرايتي برا. وشنو المشكل في هادشي؟ انا مستعدة نتسناك. ما يمكنش، حيت غتكون وحده اخرى اللي كتسناني. عاود. ما عمري قلت لك باللي من بعد ما مات الوالد خالتي هي اللي كانت كتصرف علينا، على القراية ديالي وعلى المرض ديال الوالدة والدواء ديالها. هذه 3 سنين وهي طايحة في الفراش، وحتى على قرايه اختي. خالتي عندها بنت وجا الوقت اللي خصني نأدي لها الثمن. واش كتفلى ولا كتهضر بصح؟ عليها كل ما كنبغي نقول لك شي حاجة ولا نحلم انا وياك كتوقفني. منيا خص تفهمي. منيا، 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 منيا. وقف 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 وقف. هما جاو. رجع رجع له رجع. والله الا جاو، برافو. السمر جا المعلم لامس. السلام عليكم. صافي. اش غادي نشوف؟ تقول هضره لي خويا، واش ما هادي 5 سنين باش ما انت داير بها شكاية؟ لكن نعم سيدي، راني انا اللي وصلتها نعماس. الله يخليك، راه وصلتها هنايا وطلعت المراة عند انا عندي ما سقسيناها قالت لي 5 سنين باش ما شفنا الصورة ديالك شكون المسؤول، انت كتخاطر كتضيع نقطة الله يخليك. بزاف. وشنو دابا انا ما نخدمش دابا انا ولا شنو؟ انا غتصل بينا ونطلب لك واحد الرخصة مؤقتة باش تخدم، غنشوف هذه القضية من بعد. الله يخليك. امتى غندوز عندكم الله يخليك؟ الشريف. يلا اخويا الله يخليك، وصلنا الروضة دابا. راه ما عرفتش اش وقع ليا، ما عرفتش اش وقع ليا، توقفت ليا، ما عرفتش، ندمت. هنا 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 فين وقفت ليا انا؟ تسناني يا خويا الله يخليك. الله افان غتلقى مونيا في هاد الروضة هادي. اقلب السي عبد الجليل على بدا من هنا. مونيا بنت من ما عرفتش، اسم باها ما عرفتش. نوض عبد، نوض تقلب ولدي، نوض. السلام عليكم. السلام. ياك لاباس عمي، كاين شي ما نقضيو؟ فين كتسكن القبر ديال مونيا؟ مونيا؟ ايه. شكون هاد مونيا؟ مونيا بنت الحاجة. راه سيدي قلب بحال قلب تلقى. راه هادشي اللي كندير. قلب تلقى هاد. راه هادشي اللي كنت ندير، كنت نقلب. ايه حيت من الصباح وانت جالس تدور. غادي نسوق الطاكسي، غادي نسوق الطاكسي اليوم. هيا عمر قلبي. ماما كيف بقيتي هاد النهار؟ غنقدك شوية بنتي، شوية، الله يرضي عليك. اهلا، على سلامتك. الله يسلمك. فين يا ماما؟ زيدي كاينه. اهلا، كيف بقيتي يا خالتي؟ شوية لاباس يا بنتي، صحة لاباس؟ واه شوية صافي. انت غتبري دابا، عندي لك واحد المفاجاة. ويسمعنا خير. ما كاين غير الخير. خويا عديجه. شكون قال لك العفريته؟ جا ولدي. بغيتو شي ضيف؟ كبيرة. ولدي على سلامتك، على سلامتك يا ولدي، توحشتك. الله يسلمك. كي دايرة؟ طيبة ولدي، لاباس عليك؟ غيبتي عليا بزاف. حتى انا توحشتك. توحشتك حتى انا. وزعما راه كنت كنهضر معاك مرة مرة في التليفون. ايوا وليدي، واش التليفون بحال وجودك معايا؟ الله يرضي عليك. كي دايرة انت مع القراية؟ جيتي معنا في مرة. صافي غادي تعين ان شاء الله استاذ الفنون التشكيليه في افران ان شاء الله. افران غادي تولي تبعد عليا وليدي. ايوا هو المبارك والمسعود بها خالتي. اش غندير امي؟ راه ما عنديش الاختيار، وزيدوا الافران هو قريب، مرة مرة نشوفكم غير 60 كيلومتر. ايوا وناديه كيف غادي دير؟ انا غادي نحاول ننتقل للفرع اللي كاين في افران حتى انا. ايوا الله يصوب لكم. جبتي شي حاجة؟ يلا راح نقولها لك، سيري مع الطوموبيل تجيبها. يلا يلا. هذا دوا امي. الله يرضي عليك اودي. بالصحة. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة ولدي. عاودي ليا، توحشتيني. ايوا وليدي. خليك تندوش ونمشي. ياك لاباس؟ مالك شنو وقع؟ لا والو، غير يلا شتي طلق راسك دغيا، راه كنساينك العشاء. يلا دغيا. الو. الو عادل، لاباس عليك؟ لاباس. شكون؟ لا. ايوا تفكر. لا ما عرفتكش. تفكر مزيان. لا شكون انتي؟ انا مونيا. شكون مونيا؟ ما عقلتيش عليا؟ شكون مونيا؟ مالك سكتي؟ وقول شي حاجة. اش بغيتيني نقول؟ انا ما بقيتش عاقل عليك. الو الو الو. الو مونيا. شكون انتيا؟ انا ناديه. ناديه، ناديه الله يخليك ما بقاش تفلاي معايا هكذا. اش نتفلى معاك عادل؟ مالك شنو واقع؟ لا لا والو والو. شي وحده عيطات قال لا لا صافي ما كاين والو، غير عيان شوية. قريب على ما توصلي نكون وجدتو. والو صافي انا غادي نجي دابا. عادل ما تنساش تجيب معاك قرار التعيين. لا ما ننساش. المدير. وعليكم السلام. شي ناس بغاو يشوفوك. سيدي الله يعاونكم. قول لهم يتفضلوا. اهلا. هذه الزوجة ديالي شادية، انا استاذ ديال مادة التربية التشكيليه. تفضلوا تفضلوا. أنا بصدد جبرتيني كنهضر مع النيابة بشأن الالتحاق ديالك بالمؤسسة السي عادل. ياك هذه 91. مزيان. تفضل يا أستاذ محمود، تفضل تفضل. كنقدم لكم الأستاذ محمود، أستاذ مادة اللغة العربية. كنقدم لك الأستاذ عادل، أستاذ التربية التشكيلية والسيدة ديالو. دابا جات وقت الغداء، يمكن لكم تمشيو معايا تغداو ومن بعد نكملوا الاجراءات. لا انا عارف، سمحوا لي ضروري نرجع اليوم الفاس. الا سمحتي انا باقي عندي واحد المشكل هو ديال السكن. السي عادل ما تاخذ حتى شي حاجة حتى شي فكرة، هنا ان شاء الله في العشية غنصوبوا المسائل كلها. كون متاكد باللي غادي نوجدوا السكن وما تكون غير على خاطرك السي عادل. اذا غادي نمشيو. حتى مشكل السي عادل، انت راك ضيف ديالنا، مرحبا بك عندنا. تفضل لاله تفضل. يلا معنا السي محمود. واخا سيدي. مرحبا بكم عندنا. الله يبارك فيك. تفضلوا. شكرا. الو السي عبد الله، ما عندي ما نساك، عرفتيني. قلت لك السي عبد الله الله يجازيك بخير، عرفتي علاش عيطت لك؟ على الفيلا ديالك. لواحد السيد، واحد السيد راه استاذ التحق بالمؤسسه فين كنعمل. لا لا شوف، حتى هو راه دوقي وفنان، راه بحالك. وشنو فوقاش يجيو يشوفوها؟ راهم عندي هنا كيتغداو. ايوا مزيان مناسب. ايه جوج. ما غتكونش تما. ولدك نبيل. صافي. شوف انا راني ما غنجيش، غنصيفط الاستاذ محمود معاهم. لا راه كيعرف الدار. واسمح لنا، بارك الله فيك وتهلا. يا انتوما، ايوا المشكل ديال السكن تحل. الله. يلا سيدي كلوا بسم الله. بسم الله. وهاد الفيلا ما غالياش؟ ما كنظنش، على حق السي عبد الله ديالنا، وحتى لا قال شي حاجة يمكن لي نبرك فيه. ياك. ايوا الحمد لله. فيها شي فراش ولا خاوية ولا؟ مقسم جميع المسائل ديالها. عامرة في امان الله. ايوا. بالنسبة للضو والماء كلشي فيها. ربي كيسهل. بارك الله فيك. بارك الله فيك. وقتاش نقدروا نشوفوها لان خصني نرجع شوية بكري. فكرتيني انا درت معاه بلي غيديكم الاستاذ محمود. جوج. استاذ محمود راه غيكون ولدو نبيل تما كيساعد. نبيل تعرفوا؟ نعرفوا والله يا ودي. ايوا صافي. شوف استاذ محمود غادي يديهم ومن بعد رد عليها اخبار المؤسسة الله يهديها. ان شاء الله. السي عادل غير هي شوية جات مطرفه. لا لا لا. بعيدة ولا؟ كاين واحد ممر زراعي والمدرسة ماشي بعيدة بزاف. مزيان. ايوا يا سلام. ما قلتيليش السيدة فين تتعمل؟ انا سيدي موظفة في البنك المركزي اللي في فاس. متشرفين. وان شاء الله غتاخذ الانتقال ديالها وتلتحق بيا هنا. ان شاء الله. ان شاء الله الا كتب. شكرا سيدي، بارك الله فيك. الله على خير. سلام عليكم. الله يعاونك. الله يهنيك. الله يعاون. جيتيو على سلامتكم. مرحبا مرحبا ما بكم. اهلا وسهلا استاذ. شي شويش من قبيلة وانا نتسناكم كما تشرفين سيدي. تشرفين، مرحبا بكم. يمكن لكم تفضلوا الان. مرحبا بكم. لاباس الله يبارك فيك، راه تيبلغ لك السلام. نهار كبير هذا السي. يا بسم الله. زيد اسيدي تفضلوا، مرحبا بكم. يا مرحبا. فتحوا لكم النوافذ باش شوية تهواو، لان هذه مده ما جينا في الحقيقة لهنا ويقبلوا علينا، ماشي دخلتكم هذه. مرحبا. هادشي اللي تيخصك السي عادل. كنظن الاثاث راه في المتناول ديالكم، يمكن لكم تستخدموه، راه بحال اللي راكم في داركم، يعني ما تحتاجوش انكم مرحبا. يا مرحبا. ايوا زوينة، ولكن نتمنى حتى الثمن يكون شوية مناسب. ايوا الله ودي استاذه حشومه، راه الاستاذ عبد الرحيم راه صديق ديال الاب ديالي، وكنظن على وجهه راه حنا طيحنا لكم في الثمن 1500 درهم، تنظن ماشي شي حاجة. زيدوا معايا زيدوا، يلا نشوفوا المرافق الاخرى. الله ودي كاين الضو كاين الماء، حتى التليفون راه فيها. زيدوا يا مرحبا. تفضل يا استاذ عادل. مرحبا. هنا كي كتشوف عندنا بيت النعاس، دخل نعمس، تنظن غادي يعجبك بزاف. وفي هاد الجهة كاين المطبخ، كاين هناك الحمام، وهنا كاين صالون صغير يمكن نستعملوه الضياف او شي حاجة. والله يخليكم اللي تنطلب منكم، وهذه هي الوصية ديال الوالد ديالي، هو هاد الحجرة هادي ما تقربوا لهاش نهائيا، وبيني وبينكم انا شخصيا عمري ما دخلت لها. واخا. ايوا انا غادي ندوز. بلاتي العقد فوقاش نعملوا العقد؟ تفضل. فوقاش غادي نلعبوا الشطرنج؟ الشطرنج؟ على بخبارك انت؟ كاين شي حاجة كتخبى؟ على اين؟ انا بسلامه عليكم، الله يكمل عليكم بخير، غادي ندوز عندي شي اشغال. شكرا اسيدي. الى اللقاء. تفضل بكل فرح، تفضل اسيدي. اش دار لك؟ الو. الو الو الو، الو، شكون كيهضر؟ الو الو. شوية عليك في الطريق. كون هانا عادل. سلمي على الوالدة. مبلغ. ولا راه لقيت الدار وغنبدا الخدمة ان شاء الله. صافي. سلمي على ماماك تاعي. شوف تهلا في راسك عادل. كوني هاني. قول لي خاصك شي حاجة؟ لا. ها؟ ما خصني والو. يلا bye bye. سلامه. شوية عليك في الطريق. كون هاني. هذا الكلام ناديه هي غادية وهي تتوصي عادل عادل عادل. من طبيعة الحال الليلة الاولى ما غاديش نخليوه بوحدو. بسم الله السي عادل. بسم الله. برد شوية ولكن معليش. لطيفة راه هي اللي وجدتها. قول لي السي محمود. نعم. واش انت اللي دقيتي قبيلة؟ لا. قبل ما تجي سمعنا السرسار، ومني خرجت ناديه ما لقات حد. يمكن يكون السرسار فيه شي عطب. هاد المنطقة ساعة ساعة راه كيمشي منها الضوء بسبب الجو. المهم خصك ساعة ساعة تشري الشماعة السي عادل. راه كاين واحد الحانوت هنا قريب، راه عنده كل شيء اللي بغيتي حتى الدخان. وكيفاش حتى اختاريتي افران السي عادل؟ الحقيقة ما اختاريتهاش. انا في السنة الاخيرة ديالي ديال الدراسة كنت كراسل الوزارة، ومنين جيت المنصب اللي لقيته هو في افران. فوق هادشي الجو ما كيختلفش بزاف على اللي قريت فيه. زيدك شي بوينين يا استاذ. لا لا بارك عليا، الله يخليك. عييتي ولا؟ ايوا واقيلا نخليك ترتاح السي عادل. علاش صافي؟ ايوا كنت باغي نلعب معاك شي طريق ديال السطرنج، ولكن كتبان عيان. واخا نخليوها مرة اخرى. ايه مرة اخرى. السي عادل غدا ان شاء الله الا بغيتي ترتاح ما كاين حتى شي اشكال. بارك الله فيك. غادي ندوز. واخا استاذ. يلا. شكون؟ كاين شي حد؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يخليك واحد الوقيد والشمع. والحجر د الراديو صغير. برد ها؟ اللي جا في وقته ما يتلام. علاش ما عندكم ضوء؟ لا غير كنخاف، قال لك كيتقطع مرة مرة. انت جديد هنا نامس؟ سيدي انا سميتي عادل، استاذ الرسم، سكنت في هذيك الفيلا اللي من لهيه. مرحبا استاذ. تفضل تفضل. بسم الله. قاصح؟ لا هكذا كيعجبني. لا قلت لك على الكرا ديال الفيلا. لا ما قاصحش، مزيان مزيان. غتسكن فيها بوحدك؟ غنسكن فيها انا ومراتي. علاش كتسول؟ ايوا حنا ما كنامنوش بداكشي، ولكن كيقولوا اللي كيدخل ليها شهر ولا شهرين كيخرج منها. وعلاش؟ ايوا هدا عليا كيقولوا فيها شي حاجة ديال الخرافات وداكشي، واخا حنا ما كنامنوش بداكشي. الله يهديك الحاج، واش عمرك شتي شي خرايف كيسكنوا في الفيلات؟ شحال عندي يا سيدي؟ جاتك 8 ديال الدراهم. الله يخليك. شكرا على اتاي. مرحبا استاذ. ليلة سعيدة. مرحبا. الله يبارك فيك. الو الو الو. الو. ناديه، مالك علاش ما عيطتيليش كي وصلتي؟ لا كنت خارج مشيت للحانوت. كلشي لاباس؟ امي لاباس عليها؟ شوفي ناديه، حاولي تفضي الامور دغيا واجي. لا والو، حتى تجي ونعاود لك. واخا، سلامة. إن شاء الله. 6 بوجدة، 12 درجة بتطوان وطنجة، 9 بالقنيطرة والرباط، 11 درجة مرتقبة بالدار البيضاء، 8 بالجديدة، 9 بأسفي ومكناس، 7 بفاس وخريبكة، 0 درجة بإفران، 7 بالرشيدية وورزازات، 13 درجة مرتقبة بالصويرة، 10 بأكادير، 12 درجة بالعيون، 11 درجة مرتقبة بسمارة، 16 درجة بالداخلة، و14 درجة مرتقبة بكل من سبتة ومليلية. عددا من القضايا المطروحة في الساحة الدولية والعربية وعملية السلام بالشرق الأوسط وأزمة العراق وأكد العلاقات الثنائية بين البلدين. قضية السلام بالشرق الأوسط كانت اليوم أيضا محور اجتماع تنسيقي بالأردن، ويأتي هذا الاجتماع قبل الزيارة المرتقبة لياسر عرفات إلى واشنطن لبحث مسألة إعلان قيام الدولة الفلسطينية مع الرئيس الأمريكي بيل كلينتون. وقد دعا هذا الاجتماع الثلاثي دول العالم إلى تأييد القرار الفلسطيني بإعلان الدولة الفلسطينية في موعدها المحدد. أما بخصوص أزمة البلقان فاللجوء إلى الخيار العسكري بدأ يتأكد يوما بعد آخر إثر فشل مفاوضات السلام بباريس ومواصلة التعنت الصربي وتحدي بلغراد للمجتمع الدولي، حيث كثفت القوات الصربية اليوم هجوماتها على مواقع ألبانية في الوقت الذي كان فيه المراقبون الدوليون يغادرون إقليم كوسوفو. صباح الخير. صباح الخير. ممكن نسولك؟ تفضل. مشيتو لأستاذ تربية تشكيلية جديد؟ أنا هو. باش عرفتي؟ سمعت بأن شي أستاذ جديد غادي يجي لنا وظنيت بأنك أنت هو اللي غتكون. أنا هو اللي غنقريكم إن شاء الله. إن شاء الله. شنو غنقراو؟ إنا درس؟ اليوم غادي نبداو بالألوان الرئيسية وطريقة المجز ما بيناتها. هي نخلطوا البيض والكحل. لا، البيض والكحل ماشي ألوان، حتى القسم ونفهم. أنا اسمي عادل، وأنت؟ سي محمد. سي محمد. مزيان، كتقرا مزيان؟ هي نتوما اللي كتضحكوا، أنا نصحاك مع الأستاذ الجديد. كيلو عندك. صباح الخير. جلوس. كنقدم لكم الاستاذ عادل ودات استاذ مادة الرسم، وكنتمنى التلاميذ يكونوا في المستوى. ان شاء الله. كتعرفوا باللي المادة ديال الرسم هي مادة ديال الفنون التشكيليه. الاستاذ عادل متمكن من الميدان ديالو، وكنظن خصنا نتوما تكونوا في المستوى وفي حسن الظن ديال الاستاذ عادل. شكرا استاذ عادل، بارك الله فيك. وقوف، انت مالك مريض؟ جلوس. صباح الخير. اليوم وانا جاي داخل المدرسة تلاقيت مع احمد. فينا احمد؟ ها قال لي استاذ شنو الدرس اللي غنبداو به اليوم؟ قلت له غنبداو بالالوان الرئيسية. فقال لي هي غنخلطوا البيض والكحل. واش البيض والاسود الوان؟ هناك ثلاث الوان رئيسية، هذه خصها تعرفوها ضروري. هناك اللون واللون الاصفر واللون مزيان. هذه هي الالوان اللي داخله في اطار ما يعرف بدائرة الالوان او قرص اسحاق نيوتن. ما عندي ما نساكم. هذه الالوان اللي عادة الا خلطناها كتعطينا واحد المجموعة بحال قوس قزح مثلا. عندما نخلط الاحمر والازرق شنو الالوان اللي يمكن تعطينا؟ الزجاجيه. شنو الالوان الاخرى؟ ايضا ما عندي ما نساك. اذا كيف كنلاحظوا ما كاينش وجود نهائيا للابيض والاسود، لانه الا خلطنا الابيض والاسود كنحصلوا على لون الى بغينا نسميه. اذا نبداو اليوم بالالوان الرئيسية. شكون اللي ينوض يكتب تاريخ اليوم؟ تفضلي. الو، الله يخليك اختي، هذه ناديه. المدير مشغول عنده شي حد. شكرا. لا انا جاية لعنده دابا. لا دار معايا باش نشوفه. شكرا اختي، الله يعاون. تفضل. أزيد. نادية. الخير أستاذ. كاين شي ما نقضيو؟ غير لا كان ممكن بغيت نطلب منك واحد الطلب. طلب؟ ياك ما عاوتاني شي رخصة جديدة. تفضلي تفضلي. شكرا. ايوا هاد الرخصة راه طويلة شوية. ياكشي باس ما كان. غير الا ما كان فيها مانع بغيت ننتقل الفرع ديالنا اللي في افران. غير هكذا شقليك. انت عارفه باللي الزبناء ولفوا بك. كيف جات؟ بين عشية وضحاها وتمشي. ايوا للضرورة احكام. اش هاد الضرورة واش هاد الاحكام؟ بغيت نلتحق بالزوج. ولا هذا الاستاذ عادل. يعني سنة الدراسة ديالو سالا وتعين استاذ الفنون التشكيليه في افران. ايوا كتعرفي ماشي ساهل باش نوجدوا اطار عنده تجربه جد مهمة. شكرا. والزبناء كلهم تعودوا على الخدمات ديالو، خصوصا بالنسبة للملفات الصعيبه. كنظن استاذ حتى الفرع ديالنا في افران محتاج لواحد النفس جديد. انت نشاط الكادر، ولكن خلي لي شوية الوقت نفكر عافاك. واخا سيدي. هاد الطلب ديالي وانا كنتظر الموافقة ديالكم ان شاء الله. ما غادي يكون غير الخير. شكرا. اذا كيف كنلاحظوا هنا جميع هذه وثيقة كتاكد. هادشي اللي شفناه على السبوره، وهي دائرة القرص واللي متكونه من الالوان، مجموعة الالوان فيها ثلاثة الرئيسية والالوان الثانوية. كيف كنلاحظوا لا وجود، تفضل، لا وجود للابيض. عادل. نعم. التليفون عند السيد المدير. واخا، شكرا. احمد، نرجع ونكملوا هذه الحصة، يمكن لكم ترسموها. تفضل استاذ عادل، عندك التليفون. شكرا. الو، انا ديال لاباس؟ مبروك، ياك مزيان ولا هنيئا؟ نادية، حاولي تجيب معك شي تلفازة واخا صغيرة. الوالدة لاباس، كلشي بخير، خالتي تا هي. وسلمي عليهم وانا نتسناك. بسلامة. لا لا، كلشي بخير. سي عادل، ياك لاباس؟ لا، هذه غير نادية مراتي، المدير وافق باش يعطيها الانتقال لهنا. ايوا سيدي، مبارك مساك. الله يبارك فيك. استاذ عادل، خصنا الزردة هذه. تستاهل كل خير، علاش لا؟ تسمح لي، شكرا. الله يبارك فيك سيدي. حول عافية، هذا محلكم. ربي يخليك، شكرا. Prochaine fois ان شاء الله avec le grand écran. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يعاون سيدي. مرحبا. الله يبارك فيك لاله. دير لي واحد 200 درهم الله يخليك. ممتاز. عمري كلشي راه كاين تخفيض اليوم. شحال؟ نزل بشي 3 سنتيم. ياش؟ لترو. لا لا، دير لي على 200 درهم بارك. الله يعاوننا لاله، الله يعاون، ما كاين مشكل. نعم. هذا المسقى دابا هذا ما غيتفك معنا حتى نديو الضريبة. اجي هاك. الله يخلف ويجعل البركة. انا هنا كنتظر نتلاقى مع شي بنت او ولد الناس، مدير ديال معمل او مؤسسة، يشوف من حالي باش يكتشف القدرات ديالي. هانا طاقم هانا. والله يجيب لك شي بنت الناس، الله يعاون. عادل، عادل، السي عادل فين انت؟ الصباح وانا تنعيط. السلام عليكم. والباب مخليها محلولة ياك لاباس؟ لقيتيها محلولة؟ ايوا لقيتها محلولة. مرحبا بك، تفضل. لا لا لا، نجلسوا في حالتنا هنايا. واخا تفضل. عادل مالك؟ لا والو. جلس. شنو شربتي ولا قهوة؟ اللي كان اليوم غنلعب معاك الشطرنج. واخا. شفتيها؟ تفضل. شكرا. يلا ستي. غادي نلعب معاك ولكن راك غتغلبني اليوم. العب والعب. عرفتي هاد اليومين راسي ماشي معايا. بحالاش؟ سي محمود. نعم. كتامن بالجن والروح؟ طبيعة الحال تنآمن، هذه مسألة مذكورة في الكتب السماوية كلها. علاش السي عادل جبتي لنا هذا السؤال؟ ما نعرف، أنا هاد اليامات منين رجعت من فرنسا ولات كتبان لي شي أشياء اللي ما عنديش لها تفسير. بحالاش؟ بعض المرات كنشوف شي خيال وكنسمع شي أصوات وشي حد كيقول عادل وما كنلقى حتى حد. زيد شنو اخر؟ كيفاش شنو اخر؟ هادشي اللي كاين. يمكن راك غير عيان شوية مع السفر مع عاد رحلتي. لا لا ما كنظنش، واللي زاد شككني هو ملي مشيت عند مول الحانوت قال لي هذيك الدار اللي سكن فيها شهر ولا شهرين كيخرج منها. واش كتثق بالخرايف ديال الناس؟ لعب السي عادل لعب. انا راه ما خايفش، غير كان ليلى وناديه غادي يجيو نخاف توقع لهم شي حاجة. توقع لهم شي حاجة؟ لا ما عندك مناش تخاف، وزيدون الا ما كنتيش مرتاح هنا يمكن لك تدوز عندي للدار. لا لا ماشي هادشي اللي قصدت. على محل هذا مشى. عادل مخبي عليا شي حاجة؟ لا ما مخبي عليك حتى حاجة، نسى هذا الموضوع. العب. هاد. سي عادل، عادل شنو ياك لاباس؟ هاد السنة عندك البحث. وغير ما تفكرينيش، مازال ما وجدت فيه والو. مازال كاع ما اختاريتي الموضوع اللي غتقدمي للاستاذ المشرف. حيره بين جوج المواضيع. وعندها كي تمشي تختاري شي موضوع يكونوا فيه المراجع قليله. خديت الاول حول الفرد في المجتمع المغربي. والثاني درت حول اختيار مصير الطفل. ايوا هاد الثاني ما بيش فعلا مهم، ولكن المراجع فيه قليله وهذا هو المشكل. قولي لي وقتاش غادي تدخلوا نتوما؟ في الاسبوع الثاني ديال نوفمبر ان شاء الله. ماشي بحال عادل من الطيارة للقصر. وصل مباشرة مع الدخول. ولكن مسكين عرفتي راه عيا مزيان. صافي صافي دابا عقلت على ولدك. نهار اللي جيت مسكين كان تلاقاني، ولكن اش غنقول لك، انا راه جديد عاد جيت، التلاميذ باقي ما حفظتهمش مزيان، ولكن كان وعدك الحاج كلهم غناخذ منهم بالي بحال اخوتي. نعم سيدي، الله يجازيك بخير. حتى الوليد شكرك بزاف، شكرك. نعم سيدي، بسم الله. شد هاد البركة. شنو هذا الحاج؟ بركة الفقيه. نعم سيدي. لا غير خليها، ما نقدرش، ما تحتاجش والله. لا والله نعم سيدي، غير ما شديتي ماشي خسارة في وجهك. نعم سيدي. واخا سيدي مقبولة. بسم الله. وزيد بعدا نشربوا كويس لاتاي. مشغول على حق شروات، غادي نمشي نعم سيدي نقلب الارض ونزرعها. ياك؟ نعم. والله يسخرها. السي الله. نسماك الله بعدا. ميمون. السي ميمون، واخا سيدي. سلام. بارك الله فيك. السلام عليكم. سلام سيدي، الله يرحم والدين. تهلا تهلا، الله يجازيك. ما تخافش. على سلامتنا. يلا نزلي. ليلى، ما عرفنا الباب محلولة. اجي. الله يسلمك. هادشي هادي كيف بدلتي الحرفة؟ انت كتشوفي هادي يا لاله. ايوا شكون جابتها لك؟ كيفاش شكون جابتها لي؟ دابا ليا فقيه. ياه. دابا لي واحد الفلاح قال لك كنقري ولده، وصاني عليه وحلفت يعطيها ليا وانا. كي داير بعدا مع المدرسة والتلاميذ؟ مزيان، بدا الانسجام. ما قلت لكمش. انا ما بقيتش استاذ. شنو وليتي؟ وليت فقيه. فقيه الفنون التشكيليه. واجي اجي، خلي عليك الدجاج، يلا نهزو الحوايج. وندخل هذا باش ما يغرب عاوتاني. يلا يلا شوف. حطيه حطيه انت. علاش ما جاتش مويله معاكم؟ ايوا قلت لهم حتى نقاد الدار وغادي يلحقوا عليا الثمن الماجيه ان شاء الله. الله، شحال غزاله عندكم هاد الفيلا، خصوصا ديك الجريدة. غادي يعجبك الحال هنا، دابا تشوف. داكشي علاش انا جبت شي كتب باش نقراهم وقلت نونسكم حتى تولفوا. ايوا عقبالك حتى انت ان شاء الله ليلى. بعد البحث. ياك. ان شاء الله. انا نمشي نوجد لكم كاس داتاي، يلا نوريك بيتك. راه اليوم غنمشيو نتعشاو عند السي محمود ومراته، حتى انت معانا. نهاية مضطربة عندك، بلاتي نسوة نسوة. هاي غيبقاو هادو بجوج عاوتاني. بلاتي بلاتي، انا غنلقى هذا ما كاينش. شنو هادشي عادل؟ البرد حل الشراجم، نري على خوفات معايا. يلا سير وجدوا راسكم نمشيو نتعشاو عند السيد. يلا الخوافه. يلا. ندير هادي هنا مزيانه. شوف مزيانه. يا واش كاين؟ قلت لكم غير راعي. مالك لاله، اش بغيتي؟ صدق غير من مشترى مشاو غير هالليلة. الحليب؟ شكون اللي قال لك حنا بغينا الحليب؟ ايوا عاد يزي خت غاد. والناس كيدقوا من الشراجم ولا من البيبان؟ اريد سلام. كاين شي واحد اللي كيبيع الحليب في هذا البرد؟ ايوا وريد تقد لان ويا الفلا. شوف لاله ما بغينا والو، سيري الله يخليك وما باقاش تجي لهنا. بسم الله. والله الا طيرتها مني خلعه. شفتيها كي عامله. وشنو بغات؟ كتبيع الحليب. الحليب بالليل ومن السراجم. خذوا ولا نعمل لكم شي كاس لا لا شكرا، انا حبيبه ربي يخليك، تبارك الله عليك. الله يعطيك الصحة. ايوا عاد راه متقله شوية ما زعما. ايوا الله يفكوها الى على خير. وكيظهر لي حنا بركة، يلاه نمشيو نرتاحوا شوية. مازال الحال شوية. لا الله يخليك. اجي غدا ان شاء الله. شنو رايكم نعملوا شي خريجة للطبيعة؟ والله لا فكرة. اييه حتى انا باغا نشوف الثلج. اييه باغي تشوفي الثلج. ايوا واخا الا كان مزيانه. معيش نديرو مع 11. بال 11 دوز عندنا مولات الحليب. المهم 11 تلقاونا ان شاء الله. ان شاء الله تبارك الله عليكم. شربوا مويه باش ما يضربونا. تمشي نشوف القفز. بشوية بشوية ما تخافوش، هو كاين الشمع. ها بلاتي صافي، ها هو قبطي قبطي. نمشي عند ماما. غتمشي عند ماماك؟ مالك خوافه هكا؟ ايوا هي على كاين اللي ما كيخافش. وفين هو الكاراتيه ديالك؟ حنا علمونا الا خفتي هرب. كاين. ولنفرض كاع هاد الدار مسكونة اش غيوقع؟ هادي اللي كتسمع. اش كنسمع؟ يمكن غير شي قطة. اش من قط؟ واش كتسمع مزيان؟ اش كتسمع؟ بلاتي هادي مشي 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 بشوية غير بشوية. غير البرد خوفات منه. قلبتي مزيان؟ انا نخرجوا من هنا تيجي الضوء. مع السلامة. والله العظيم الى الفكرة ديالك الى غزاله، تبارك الله عليك. شتي على الطبيعة شحال غزاله. شتي على شلالات كي كيحمقوا. الناس كيشربوا. هاك خذ هكا ليلى. وكملي كملي هذاك بعدا داك. شفت الرجال هربوا. ما قلتي ليش رايك؟ هادشي غريب، ما نقدرش نفسرو. والغريب في الامر هو انني كنشوفهم وناديه وليلى ما كيشوفوهمش. تقدر تكون كتوقع شي حوايج ما كيشوفها غير اللي كيحس بها. ما نعرف. ماشي بعيد تكون شي روح كتعذب من العائلة ولا من الاقارب ديالك وانت هو السبب. ولكن انا عمري ما عاديت شي حد. ايه هادشي اللي كتقول انت، ولكن خصك تفكر مزيان وتخمم مزيان، راجع نفسك شوية. ما نعرف، كل شيء ممكن. بطبيعة الحال. يلاه بلاتي عليك حتى انت. شنو سميتكم؟ سارة. فاطمة الزهراء. وانتيا؟ علي. علي. كتعرف الأغنية ديال فارس وعلي؟ تغنيها معايا؟ يلا. فاطمة الزهراء وعلي ما عرفين مشاو، ما خرجوش معاهم. لا ما عرفين مشاو. اجي نقلبوا عليهم. شوف ما عرفين. سير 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 ليلى من هنا. بينما. الفرس علي ينام في الإسطبل. علي فين جيتو؟ علاش جيتو لهنا؟ بينما علي يزدرد الحلوى، يزدرد الحلوى فرس علي. علي يلا يلا يلا. السلام عليكم خويا، بغيت نسولك، ما شفتوش واحد البنت دازت من هنا؟ كي داير اخويا؟ لابسه الابيض. كاين اخويا وحده، واحد البنت دايرة accident هنا لتحت. ولكن شفت وحده لابسه الابيض غادا تجري للغابه، دخلت الغابة. الغابة؟ اييه. بارك الله فيك. ولكن الغابة في هذا الوقت دابا صعيبة. معليش، شكرا. اخويا طاحت الطلبة. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سيدي عرفتيني؟ سي الفقيه هذا، مرحبا. هي انا الاستاذ اللي ساكن قريب لكم. بغيت نعرف شكون هاد البنت اللي دخلت عندكم. سيدي ما دخلت عندنا بنت دابا. البنت انا عاد دابا شفتها دخلت حتى لهنا. وسيدي انا العشية كاملة وانا هنا ما دخل حد، ما شفت حد هنا. يمكن غير كنتي ملهي. شوف شوف. ايوا نسولو نشوفو. غالية، والغالية، الغالية، أورا أورا. هيا الداخل. ما تريد حمو؟ دخل عندنا شي حد؟ وقتاش؟ غير دابا. ما دخل حتى شي حد لهنايا. واحد البنت ما دخلتش لهنا؟ لا ما دخلت عندنا حتى شي بنت. وانا شفتها بعيني حتى دخلت عندكم. ما كاينه غير انا وحمو هنايا. ايوا بغيتي تدخل الثقة ندخل شوف براسك. هاي هاي هو ما يدخل حتى شي حد لهنا. صافي سمحي لي. سيري دخلي جيبي شي حليبه وشي بيضات وعطيهم لسي الفقيه يدخل بحالهم من البرد. ايوا تلقي راسك. العجب، انا شفتها تدخلت لهنا العشية كاملة وانا تابعها. ايوا سيدي الله اعلم، حنا بعدا ما شفنا حد. صافي سمحوا لي. سموح. وبلاش الحليب والبيض، الله يرحم والدينا. الله يسعد المساء. عادل مالك مرفوع؟ البارح شفتها ملي كنا في النزهه وتبعتها. مونيا. ومونيات هما. دخت والله الا دخت. وحده ضربتها سيارة والاخرى لابسه نفس اللباس دخلت لدار شي فلاح. ايوا ومن بعد؟ من بعد حتى هما نكروا بلي شافوها ودخلت لعندهم. تاكلي؟ الله. ميرسي. عادل عادل مالك؟ شوفي لها. شنو؟ ما بالك والو. شنو بان لي الجبال والثلج والماء؟ شنو بان لي؟ مالك؟ نوض نمشيو من هنا. بقى ليا دابا غير نشوف محمود يمشي معايا للمستعجلات ونشوفونا نتعرفوا على هذيك اللي عملت الحادثة. ويلا بعدا للدار، شرب شي حاجة وبدل حوايجك ويكون غير الخير ان شاء الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا هاد الصباح ما جبتوش شي مرا لقيتوها في الطريق؟ اخويا جبناها ماتت مسكين. الله. تجيك شي حاجة؟ غير مع عائلتي. فين لقاوها؟ خويا بيت الموتى. من هنا؟ من هنا اخويا. الله يخليك، انا بغينا نشوفوا السيدة اللي دارت حادثه. هادك السيدة اللي جابوها ميته. الا سمحتي بغينا نتعرفوا عليها. وهادك دابا راه في بيت الموتى، ما يمكنليش نوريها لكم. ولكن حنا ضروري نتعرفوا عليها، كاين شي مسؤول نشوفوه؟ الدكتور ممكن يوريها لكم. دكتور شنو بغاوك؟ تفضل. بغينا نسولك اسيدي على واحد السيدة. باش مريضه سيدي؟ لا ما مريضاش، ميته. ميته؟ من العائلة؟ درت واحد الحادثة البارح. هي جارتنا جابوها هاد الصباح. حتى حد ما سول عليها من غيركم. يمكننا نشوفوها باش نتاكدوا. تفضلوا الا يمكن لكم تعرفوا على الجثة. واخا سيدي. سعيد عم دكتور. الله يجازيك بخير، جبد لي الجثة اللي جبناها في الصباح اللي جبتنا في الحادثة. السيدة نعم ما كايناش. لا ما يمكنش يا دكتور. كيفاش؟ ما يمكنش، ياك ما خليتوها في قسم الشريحة. كلمي لي الممرضة المسؤولة. لا ما تقلقش، ما تقلقش. نعم فين سيدي كان معاك؟ ما قدرش يدخل. تنقلب عليك باك دكتور. الانسة الجثة اللي جبنا في الصباح فين راها؟ دكتور دينا المستشفى المركزي. كيفاش؟ ما يمكنش. رجع لي تحت. هي انهيار عصبي. قسم الانعاش. انهيار عصبي. الله يخليك اسيدي، فين جا الجناح ديال الرجال؟ غطلع على من هاد الدروج وغدوري على الشمال. شكرا. هادي هادي هادي. رم رم رم. هادي.